مشاهير بالشعر القصير، نارين بيوتي قصت شعرها وكان ال look حلو وناعم، بس بصراحة لما طولته رجعت تطلع أجمل. الطويل عطاها أنوثة أكتر وبيان على ملامحها أكتر. سارة كمان جربت الشعر القصير وكان لايق عليها، بس هلأ عم تشتغل على تطويله، ومع الطول مبينة أهدى وأنعم، وكأنه الطويل بيعكس شخصيتها أكتر. نور ستارز كان شعرها طويل وقصته بمرحلة من المراحل، وهلأ غالباً بتعتمد على ال extension لترجع الطول، بس كتير ناس لسه شايفين إنه شعرها الطبيعي الطويل قبل كان أرتب وأحلى. لين كان شعرها كتير طويل، ولما قصته الكل انصدم بالبداية، بس مع الوقت تعودوا وصار واضح إنه القصير عطاها style مميز وجريء، وحتى في ناس شايفين إنه لبقلها القصير أكتر. وقمر الطائي لما قصت شعرها تغير شكلها كلياً، القصير ببينها أصغر بالعمر وبيعطيها براءة أكتر، مع إنه هلأ بتركب extension لترجع الطول. بالنهاية الشعر القصير خطوة جريئة، بس مو دايماً بيكون هو الخيار الأفضل. انتو مع القصير ولا الطويل؟